يابا يا ابويا يا يابا، انه مو دين. ها. مو ما شال لا توثيه ولا سلاح. ما استخدم سلاح. بس دي. عافية. تقول مساحة وشغلهن علي. هسه اعطيني مجال اريد اقنيك. اريد اشرح لك اتوسل بستيدي. ما لحقت انزل على كندرته، كان نزلت ما اعطاني مجال. انا اريد انزل على الخندره يجيبني بشعبي. بس كذا بجفه والكله. كله. هاي له زورق عيني. هاي اول ما بديت بعدني ما حاكي، انا بس الضبط طفى عندي. البقية ما هي بيه. اي مسح بي رقاع، سحني سحن. زين. الله لا يطيب. غير يعمي عيونك اثنين هن. يا ابويا بس الكتن مو عامر. ها. الكتن واحد زعيش زقج. انا مو غوشة الدنيا بعيني، قمت ما اشوف من الكتل، بس اشوف غواشه ايسك وناس، ناس تصيح، ناس تقول عوفه، بس واحد اقول له على البطن على البطن على البطن هيك. ها طويلة. لابس رصاصي؟ رصاصي. هاي هاني. نايلي على بيك. هاي طيري قدرتي. تفضلي. انت قلت. لا.